شو عم تعملوا هون انتوا يا ولاد؟ لك مين انتوا؟ شو جابكم لهون؟ لك مين انتوا؟ شو عم تعملوا هون؟ ما عم نعمل شيء نحن. فين السيارة بسرعة، فين السيارة؟ مشان ما يحاولوا يهربوا. يلا شوفوا ليك، احكي لنا شو عم تعملوا هون بالسيارة؟ احكي لشوف، احكي احسن ما اطلب الشرطة هلا. ها؟ خلص يا اخي رح احكي لكم، بس اماني لا تتصلوا بالشرطة. يلا لشوف، احكي لنشوف، احكي. يا اخي انا اضطريت اعمل هيك، صدقني انا اضطريت اعمل هيك. قال اضطرت، ايش الحكي هاد؟ كيف يعني اضطريتي؟ اضطريتي تفوتي على سيارة العالم وتاكلي اكلهم؟ يا اخي كرمال الله اسمعوني، كرمال الله بس شوي اسمعوني. يلا احكي، احكي لشوف، يلا. قبل ما نسمعك احكي لي هلا كيف فتي على السيارة؟ طيب اخي رح احكي لك، شفتكم طالعين على الحفلة. قلت لك بيتزا، احلى بيتزا رح تاكل كل الدنيا. وينك يا زلمة؟ وقف يا زلمة، ليش هيك؟ شلون مرة البيتزا؟ وانا هيك فتت على السيارة. سامحوني يا اخي كرمال الله. طيب يا اختي ليش؟ ليش هيك عم تسوي بحالك انت وهالولد؟ ليش؟ يا اخي نحن ما في عنا معين بهالدنيا، كان جوزي وتوفى الله يرحمه، ما